كلماتنا، عباراتنا، حركاتنا هي حفلنا الذي يحمل بين شذاه النقاء والصفاء والعبر. اسمعونا وامنحونا فرصة التعبير. لوحتنا، حديثنا بلون الياسمين يمتع النظر. بدأناها بكلمة اقرأ وذهبنا بها إلى صوت الله أكبر لينتشر أريجها معطرا كل البشر. حياتنا لعبة ملونة بالسواد والبياض، يا ترى من فيها المنتصر؟ وابتسامة جميلة فيها عطر جميل بذكر خير البشر. لكي نصل معا للون الياسمين
والياسمين متعطرين بشذاه، سنمنح وطننا الحب والعطاء والحرية، ويزيدنا يقينا أن الطمع ضر صاحبه وما نفع. أما أنا فسأكون متعطرا بقضيتي بهويتي والتي يوم قلبي عنها ما غفل. فاسمحوا لنا أن نحييكم بتحية ونقدم لكم باقة مميزة تفوح بعطر الياسمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول أحد الصالحين: إن ضاقت بي الدنيا قرأت صفحات من القرآن، وما هي إلا أيام حتى يفتح لي باب من حيث لا أحتسب، ورزقا وعلما وفهما. وعندما نتأمل قوله جل وعلا: طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى، نعرف أن القرآن سببا في السعادة والبعد عن الشقاء. قال تعالى: ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا. ومن أسباب الضيق والكآبة هو بعد عن كتاب الله وذكره. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا. كتاب الله أحياني وأسعدني بإيماني، به مولاي ناداني بطه أو بياسين. كتاب الله أحياني وأسعدني بإيماني، به مولاي ناداني بطه أو بياسين.
الله أقام سماه، بنى الأكوان، وضع الميزان، وللإحسان دعا الإنسان لحياة أكثر إيمانا ورضا وأمان، لبيوت أقوى بنيانا وضع الميزان، لحياة أكثر إيمانا ورضا وأمان، لبيوت أقوى بنيانا وضع الميزان. القمر تسابقه الشمس ولا تتخطاه، القمر تسابقه الشمس ولا تتخطاه، يختلف النهر مع البحر ويهوى لقياه، قام الميزان فما أرقى قانون الله، عدل إحسان يتنامى وبناء حياة. القمر تسابقه الشمس ولا تتخطاه، يختلف النهر مع البحر ويهوى لقياه، قام الميزان فما أرقى قانون الله، عدل إحسان يتنامى وبناء حياة، لحياة أكثر إيمانا ورضا وأمان، لبيوت أقوى بنيانا وضع الميزان، ميزان لحياة أكثر إيمانا ورضا وأمان، أمان أمان أقوى بنيانا وضع الميزان. بشر ننتشر بهذه الأرض لنا أدوار، كل يسره الله لأمر في الأقدار، نتكامل فيما نحسنه والحب شعار، نبني للأمة نهضتها والمجد قرار. بشر ننتشر بهذه الأرض لنا أدوار، كل يسره الله لأمر في الأقدار، نتكامل فيما نحسنه والحب شعار، نبني للأمة نهضتها والمجد قرار، لحياة أكثر إيمانا ورضا وأمان، ورضا وأمان، لبيوت أقوى بنيانا وضع الميزان، لحياة أكثر إيمانا ورضا وأمان، لبيوت أقوى بنيانا وضع الميزان. الإسلام يا بدرا يا ضوء هلالا، جمعتنا بعراك فكنا في درب الهدى إخوانا، من بعد جاهلية عدنا بعد أن كنا صما وعميانا، بقلوب تقطر دما على ما فات وما كان، يا زهرة بالحق هتفت وبعقيدة الرحمن تزدانا، عطر النبوة في الفؤاد يسري صبا وريحانا، يهدي العابثين وكل من عاش الحياة مهموما وحيرانا، يا من تآلفت بك القلوب من كل صوب عجما وعربانا، عجما وعربانا. أطعم الطعام وأفشوا السلام، وصلوا بالليل والناس نيام، تدخلوا الجنة بسلام، أين عالم بربه، أين خائف من ذنبه، أين مسرور بقربه، أين مشغول بذكره، أين مشفق من بعده، هو ذا مغفور له. ميزان الحق بين أيدينا، تركناه ونجهل إلى الله المصير، تركناه ولا ندري ما سؤال منكر ونكير، ركنا للحياة بلا ضمير، تعب قلبنا من شدة التقصير، منحته البصر لكنه عاش ضرير. فيا رب اغفر لعبد رجاك ببابك، ألا تقوده لنار
وبئس المصير. ميزان الحق بين أيدينا يا رب، يا رب لا تحرم قلبا أحبك وخاف من شر يوم مستطير. يقطفها من أراد حياة طيبة، جلسة في السحر للاستغفار، خلوة للتفكير، الصحبة الصالحة، ذكر الله، ركعتين بخشوع، تلاوة القرآن بتدبر، الصيام، صدقة في خفاء، عون إخواننا والزهر. من شقاء ابن نوح قولي: سآوي إلى جبل يعصمني من الماء، ولو آوى إلى رب الأرض والسماء لكان أجل وأعز. لن نجد سعادتنا إلا إذا اتبعنا الصراط المستقيم الذي تركنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم على طريقه، قال تعالى: اهدنا الصراط المستقيم. صدق الله العظيم. انطلق وقل ربي كريم.
خير الوجود واسأله عند انهمار السجود. واعلم بأن الليالي سجال وأن مع العسر خير عظيم. واروي جراحك وامسح جراحك وامسح صباحك هفيف النسيم. واعلم بأن الليالي سجال وأن مع العسر خير عظيم. هي رقعة مربعة تحمل نقيدي الحياة الأسود والأبيض. من أنت أيها الفارس الأبيض؟ أنا جندي وتلك حصوني وقلاعي، أحمي نفسي ومملكتي من خلفي، ومن أنت؟ أنا جندي لوني أسود، سأجابهك أنت ومن خلفك، أخوض ملحمة ولن أسمح لك أن تطردني كما طردت منها ذات مرة في دهر بعيد. إذن أنت خصمي اللعين. احذر، إن لم تكن مستعدا لخوض المعركة ستحزن، فخصمك لاعب محترف وغشاش، فأنت فريسة له. لن أسمح لك أن تدخل لي من أي باب، ولقد عرفت وجهي. إن لم تكن على ثبات سأقف لك عند كل باب، ولا أغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين. احذر، فاللعبة ما زالت موجودة ما دمت على قيد الحياة. انثر عطر أخلاقي على الناس.